What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We live it like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We come alive in the nighttime. It's something about how we dance in the moonlight. That look in your eyes, it tells me that you want me and all my loving. We come alive in the nighttime. You and I, we come alive. We come alive. We come alive. مرحبا متابعينا، كيفكم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم رح يكون افضل واحلى يوم. ليش يا سوار؟ لان اليوم حفلة ال baby. حفلة ال baby اليوم، حفلة ال gender reveal ان شاء الله. اليوم رح نعرف جنس ال baby. Boy or girl. ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. طبعا اهم شيء انه ام سوار تقوم بصحة وسلامة. ان شاء الله صحة وربنا ال baby. يرزقنا المولود بصحة وربنا يبارك لنا فيه. ايش سوار بتتوقع يكون ال baby؟ Boy. انا على قد مبسوطة ال boy. سوار بتحكي boy، ماس ايش؟ Girl. Girl. وسوار شو بتتوقع؟ هلا برد بحكي كمان مرة، طبعا انا اي شيء بحكي الحمد لله، بس توقعي بنت بصراحة. انا توقعي boy، اللي بيجيبه ربنا حلو. اكيد. طبعا اللي استضافنا في مطعم وعملنا الحفلة عنده في المطعم اللي هو مطعم الاصالة، مطعم موجود على كورنيش ابو ظبي، مطعم كتير راقي، الادارة كتير كويسة، المكان كتير رائع. شوفوا ال view اللي هون. طبعا في عندنا المطعم من جوا راح نصور لكم اياه كمان. المطعم عبارة عن 3 طوابق، مناسب لجميع المناسبات، لاعياد الميلاد، للحفلات، للاعراس. زوروه وراح تشوفوا اشياء كتير حلوة. طبعا جابونا بسيارة كتير حلوة ومرتبة. راح نحط لكم كمان رقم تليفون صاحب السيارة في حال انه انتم بتحبوا تتواصلوا معه لاي مناسبة كانت. خليكم معنا، احضروا الفيديو كله لتشوفوا الحفلة وتجهيزاتها. تعالوا معنا. هلا رح نفرجيكم التجهيزات اللي عملت لنا اياها رونيتا Event. شوفوا ما شاء الله هذا ال box. Story, what's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We live it like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We come alive in the nighttime. It's something about how we dance in the moonlight. عن جمال كلموني عن جمال اللي You and I, we come alive. We come alive. We come. هلا حنبلش نفتح box box. حنبلش بهذا ال box، حنبلش الخطوات. هلا ثواني ونبلش لحتى نعرف جنس ال baby. Ready ماسا؟ I wanna know all about. خلص لسه. خلص ما في. خلص. try. Do you know I'm looking, and I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this. It's my boy! طلع ولد. أنا كنت رح يجيني. One hop this time. Right foot, two steps. Left foot, two steps. To the left. Take it back. Two hops this time. Two hops this time. وهينا guys وصلنا البيت وانبسطنا مع اصحابنا وانبسطنا لان جايين ل baby boy. هلا guys لما رجعنا من البيت سميرة تبعت المنزل اللي بتساعدنا بالبيت جابت لنا هدية. شو بتتوقعي جواتها ماسا؟ ملابس البيبي. Guys خليه جوا الكرتون، بس يجي البيبي بنفتح له اياها. لا. ايش بتقعدي عليها انت؟ بدك تجربيها. شكرا سميرة. في هدية كمان، هاي هدية من الدكتورة. هاي البيبي، شوفوا ما أحلى، مكتوب it's a boy. بيشبه بابا. نحطها هون بغرفتنا نضلنا نتذكر وين بيجي البيبي. أنا كثير متحمسة guys، وأنتم كمان guys متحمسين. إذا كثير كثير متحمسين اكتبوا لنا بالتعليق، احنا كثير كثير متحمسين.